اليوم وصلتني الاس اس دي فيها 2 تيرا واللي غادي ندير لها الابجريد للايرو جي الي باش نانستالي فيها لي جو ونوريكم الطريقه كيفاش تبدلها. اولا غادي نحيدو 5 ديال الفيسات الا السادس اللي كيبقى في بلاصتو. المهم تمت العمليه الاولى بالنجاح. باش نيفيتو شي كوب سيركوي نحيدو كونيكتور ديال الباتري وهذا. من بعد ها هي الان في ام ديالنا فين مخبيه، نحلو لها غير هاد الفيس ودابا خصنا نجبدو غير الاس اس دي ديالنا. ها هي هذه اللي كتجي فيها 512 جيجا. ودابا غادي نركبو اللي جبت، هذه راه ويسترن ديجيتال اس ان 740 جين 4 صافي. من بعد ما ركبناها نردو لها الفيس ديالها، نردو الباتري ديالنا الى برا.